Aristote. 95% de tout ce que vous faites est le résultat d'habitude. Alors ayez de bonnes habitudes. انت 3.5 وجبت من عندك نص، ثم راك دافع 2.5 ونص منها وواحدة راها قاعدة ولا درت لها لعبة المؤسسة. عاودي زهيمر. زهيمر. خرج بها المؤسسة الله يعطينا لقب. قلت راك داير. دينا فيديو. صايد الفيديو، ندير فيديو. والله غير نستعرف بك. ها هو نص ساعة. أمنتني دروك؟ انت 3.5 هي ردت 3.5. انت دفعت 2.5. سلام يا اخو خويا صاحبي هاي كيرو. كيما راك تشوف رانا في المطار تاع اسطنبول، راها الوحدة تاع الصباح، عندي départ على 4. كتبني الفيد غادي يديروا فيها فيديو en même temps تشوفوا شوية المطار. اش غادي نحكي لكم؟ غادي نحكي لكم une histoire تاع un test داروه ça fait longtemps في les années 60، واللي هو le test du marshmallow. شي يقول هاد le test؟ Donc des scientifiques لمو des enfants داروهم في les chambres وعطاو لهم une friandise سموها le marshmallow. داروا des enfants كل واحد وحده، donc كل واحد يعطوه un bonbon، يعطوه حبه c'est-à-dire ويخلوه وحده في la chambre، يقول له كان تصبر 5 دقائق نجيبوا لك الزوجة، وكان ما تصبرش 5 دقائق قدام le bonbon تاكل حبه اي صاي. Eh ben داروا le test هذا sur plusieurs enfants، وكاين des enfants اللي ما قدوش يصبروا 5 minutes قدام un bonbon كلاو هذاك le bonbon، وكاين d'autres enfants اللي صبروا شوية هذيك 5 minutes، وكي صبروا 5 minutes جابوا لهم un deuxième bonbon donc كلاو فيها زوج. Donc شنو هي la conclusion اللي داروها les scientifiques في هاد le test؟ Donc après plusieurs des centaines ولا des milliers تاع les enfants اللي تيستوهم sur plusieurs générations، شنو لقاو؟ لقاو بلي les enfants اللي قدروا يصبروا وما ياكلوش هذاك le bonbon باش يجيو باش تجيه un deuxième bonbon، eh ben هادوك عندهم une volonté une force de caractère، ولقاوهم باللي اللي يقدروا يصبروا ينجحوا en général في حياتهم. C'est-à-dire من الصغر قادر واحد تعرفه est-ce que غادي ينجح ولا لا، فاش في ال niveau تاع la patience تاعه، est-ce que قد يصبر 5 دقائق باش يكون عنده زوج تاع حلوة ولا ما يقدش يصبر كي تعطي حلوة ياكلها direct. هادوك اللي ياكلوها direct donc قال لك ils sont pas destinés à réussir في la vie، donc يبغوا غير حاجة immédiate، واللي يقدروا يصبروا باش يشوفوا c'est-à-dire à long terme كي يصبر غادي يكون عنده حاجة خير. Donc هادوك en général ينجحوا dans la vie، و logiquement c'est correct. واحد كي يصبر على حاجة ويديرها بين عينيه normalement théoriquement mathématiquement pratiquement ينجح فيها. واللي يكون مقلق على الحاجة directe، حاجة directe حاجة خاصة، حاجة خاصة يديرها يا صاحبي، ما يصبرش شوية وتكون عنده حاجة خير. هذا المهم راكم فهمتوني normalement j'espère. En même temps راكم découvrو في المطار، le مطار تاع اسطنبول. Ça va, il est assez sympathique. غادي كي ندخل في la zone internationale نزيد نوريها لكم. وهذه هي normalement j'ai fait le tour، enfin la moitié تاع le tour. غادي نطلعو مليح parce que منا normalement ما كان والو. كاين magasin مليح شوا، كاين grande partie راها مضيعة. Anyway راك كتني الفيد عندك في la vidéo، مش عارف غادي نبوبليها ولا لا. L'essentiel ندير في الفيديو جيبو فيها بايطون نقطعو هاد الثانية تاع la vidéo كومون تقعد ثاني souvenir في المطار تاع اسطنبول. C'est dommage ما درتش d'autres vidéos في la ville تاع اسطنبول، j'étais trop occupé. دروك ثاني الفيديو. J'espère que فهمتوا هاد le test تاع المارشمالو. تبغوا تشوفوا في انترنت كاين بزاف، وعنده une grande signification pour moi، اللي هي ما خاصش تكون عندك le plaisir immédiat، يكون عندك le plaisir différé، c'est-à-dire تصبر، اللي يصبر ينال كما يقولوا. ياه، هيا normalement c'est bon، ما بقاتش. دوك بالك شويه هكا نزيدكم histoire اخرى. المطر راه خاوي، راح يسافر. وشاهو تاني ça fait plaisir في المطار اللي يهضروا شويه anglais، توحشتها anglais، parce que في الترك ما يهضرش anglais à part quelques magasins اللي في la ville، en sachant que رحت une autre ville سموها اسكيشهير، eh ben هادو vraiment mais حتى واحد ما يهضر anglais، الله يخلف على Google Traduction. Et déjà astuce شابه تعلمت لها، تكتب له normal شخصك في Google Traduction ويقول لك اش كاين. شو خصو عندك 3G importante في ال voyage، و téléphone mobile ثاني très important، c'est باش تشوف Google Maps et tout، c'est super important. Anyway، هاهي شويه petit aperçu. الا عندكم ال courage راكم تفرجوا، تفرجوا. Bon، باقي لي 3 سوايع ونص قراءة. دوك نعاود لكم notre vidéo. ديروا لنا حبه j'aime. هيا تشاو.